السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع التسجيل الثاني الخاص بتلاميذ وأولياء أمور تلاميذ مؤسسة القطعيات. في التسجيل غادي نشوفوا إن شاء الله كيفاش يمكن للتلاميذ الولوج لي سيونس فيرتويال. هاد التلميذة حاليا عندها حصة في اللغة الفرنسية، دونك نجي نكليكي على طابلو دو بور، كيطلع لي هنايا لي نون دي كلاس، الأسماء ديال الأقسام، من خلالهم كليا نولج القسم ديال اللغة الفرنسية بكل سهولة. كيف ما شفنا في التسجيل السابق ممكن هنايا ما يكونوش باينين الاسماء ديال الاقسام في طابلو دو بور. نكليكي على كور، من بعد كنتوجه للقسم ديال اللغه الفرنسيه مباشره. نكليكي هنايا، دونك عندي هذا المنيو، جو في ديسوندر اون با، نهود الاسفل، عندي سيونس فيرتويال، نكليكي هنايا. افيكتيفمون يا اون سيونس سي جوست ان تيست، كاينه واحد الحصه، حصه تجريبيه، عندي اون كور بان هذه الحصه راه بدات. هاد لو بوطون ريجواندر كيسمح للتلاميذ انهم يولجوا الحصه. الا كانت هاد لابارتي فيد ما فيها حتى حاجه، ما طالع والو هنايا، دونك ما كاين حتى حصه حاليا. بالنسبه للحصص ديال الايام السابقه كنلقاها هنا في الاسفل. الا كانت شي حصه منهم فيها تسجيل كنلقى ان انغوجيسترمون، كليكي تمايا كيعطيني بريزونطاسيون، يا ابخي كيسمح لي انني نشوف التسجيل من الاول. حاليا نحاولوا نولجوا لهذا القسم هذا. جو في كليكي سور روجواندر. لو سيستيم اوفر une nouvelle fenêtre، كيحل واحد النافذه جديده. يا ابخي il me demande l'autorisation d'utiliser le microphone. نكليكي هنا، الا سمعت الصدى ديال الصوت ديالي كنعرف بان الميكرو راه خدام مزيان. كليكي sur oui. You are currently the only En person bas in de this la conference. fenêtre, vous voyez que le micro est activé. دونك الا كانوا التلاميذ كاملين كيهضروا في نفس الوقت غيكون واحد ازعاج للجميع. الا طلب من الاستاذ انني ديزاكتيفي الميكرو، نكليكي هنايا You pour are le now muted. désactiver, et je dois attendre la permission du maître pour que je participe. نتسنى الاذن من عند الاستاذ باش انني نشارك. ان فوا خديت الاذن نكليك على الميكرو pour l'activer. You are now unmuted. حاليا ممكن انني نشارك. الى ساليت المشاركه ديالي نديزاكتيفي الميكرو. You are now muted. هاد لو بوطون ديال لا كام كيسمح لي انني كيسمح للاستاذ انه يشوفني. هاد لو طابلو بلون، الا كان الاستاذ اكتيفي لا كام ديالو دونك كيشارك معنا لو طابلو د لا كلاس، يعني ممكن نشوف اشنو الاستاذ كيكتب في السبوره ديال القسم. هاد لو طابلو كذلك كيسمح للاستاذ انه يبارطاجي ليكرون ديال البيسي ديالو، يعني الا عنده شي تكست ان تكست ولا دي زيكزارسيس في لو بيسي ديالو ممكن انه يبارطاجيو مع التلاميذ ديالو. هنايا الفوق كيعلمني بان هاد الحصه هذه راها كتسجل، يعني ممكن نرجع التسجيل ديالها في النهايه ديال الحصه. هنا على اليسار عندي الاسم ديال التلميذه والتلميذه، وعندي الاسم ديال الاستاذ. هاد لابارتي هادي خاصه بور لي ديسكسيون بوبليك، يعني بحال قلتي عندي هنايا واحد الشاط، الا صيفط شي ميساج هنايا راه كلشي غيشوفو الاستاذ والتلاميذ. Puisque j'ai utilisé le compte d'une élève, donc je vais essayer de marquer ma présence. Je vais écrire présente. Donc هاد الميساج غيشوفو الاستاذ والتلاميذ. بغيت نصيفط ان ميساج بريفي، واحد الرساله خاصه للاستاذ، نكليك على لو نون دو ماتر اي ديماري اون ديسكسيون بريفي. هاد الميساج غيشوفو غير الاستاذ فقط. دونك بونجور بروف. دونك حاليا هذه المعلومات اللي غيحتاجهم التلميذ كاضافه. دونك في النهايه ديال الحصه الاستاذ هو اللي كيخرج الاول، ومن بعد جو ريسوا ميساج، كيجيني واحد الميساج هنايا بان الحصه راه انتهت. دونك نكتفي بهذه المعلومات والى تسجيل اخر ان شاء الله.